السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي، امهاتي الغاليات، عائلتي الزوينه، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى كاملين تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة يا ربي. كما شفتوا كبيداتي هنايا، انا غدا عند صاحبتي عارضه عليا وغدا معايا شي بنات. احنا وصلنا هنايا كبيداتي، جينا عند صاحبتي دارت لنا، يلا وصلنا درنا القهوه، وها حبيباتي نتوما كتشوفوا كنشربوا قهوه، وها الرفيسه. يعني صورت لكم ماشي حاجة تبساط هكا. هيا الرفيسه دابا كتسقي مسكينه في الرفيسه، الله يعطيها صحيحتها. ونصليو على النبي قبل ما نساو، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. المهم حبيباتي، ها حنايا كناكلو. المهم صورت لكم غير شي لقطات كبيداتي باش ما نخليكمش هكا، وحطت لينا حليوه ما شاء الله، الله يكثر خيرها. وحنا دابا راجعين للدار، صورت لكم حبيباتي غير شي لقطات هكا خفاف ظراف ان شاء الله. حنا راجعين دابا للدار كما شفتوا وكبيداتي. وانا جيت للدار صبنت الزرابي وصبنت كلشي البنات، ها هو الصويلون كايشعل شعيل، كانت الشميشه خرجت كلشي غسلتو كبيداتي. ايوا هانتم كما شفتوا هادشي النهار ديال اليوم، هادشي كبيداتي النهار ديال اليوم. هما التصوير الاخر راه ديال البارح فاش جيت عند صاحبتي، غير الفيديو كان قصير قلت راه نزيد لكم فيه شي حاجة. كما شفتوا حبيباتي راني جيت جبت قضية، هذا جافيل والصابون ديال الماعن، وهذا حبيباتي هذا الحوت، جبت ليا كيلو ديال الحوت انايا ديال اللحم، وهذاك الحوت ديال صاحبتي مريم طلبتني عليه وجبتو ليها السخره ديالها، حيت كاين غير حدانا هنا. عرفتوا البنات بحال الشكل ديال المنجع، عرفتي تبارك الله غزال والله الا البنات تبارك الله زوين. ايوا جبتو ليها مسكينه وعلى ما تجي لي نهار الحد حيت ما كتساليش وداكشي علاش. ها اموره هي باغا تطل وباغا هذا، وقالت لي اجي ندير لك الابره، اجي قالت لي ندوق لك البره. هاد الوليدات زعما اش نقول لكم وصافي. ايوا هنا حبيباتي جبت واحد شوية شكلاطات هادو باش كنشربوهم مع القهوة، زوينين البنات كيجيو هكا بليره ليرة هنا بحال اللي قلتي درهم وهكا. اي والله وصافي حبيباتي. هذا البرتقال عطاتو ليا صاحبتي البارح، اي والله عطاتو ليا حيت راجلها كيجيبو من هذا كاينه عدوسته في الضيعة، داكشي علاش كتجيبو من تما، وعندها بزاف مسكينه وعطاتني. زوينة البنات البرتقال والحامض كما شفتوا هنا مدينة اضانا معروفة بالزراعة، داكشي زوين. دابا ايامات البرتقال تبارك الله الخير غير ضيع ما شاء الله. هنايا ديال البرتقال ما شاء الله راه كيديروا واحد الاستفاله البنات، راه كيديروا كل عام، كيديروه ديال زهره البرتقال، هذا اللي كان عندي. ما شاء الله تبارك الله الخير البرتقال والحامض البنات غير ضيعه، اللي بغى يرقد اللي ما بغاش يرقدو مع الحامض كيجي واعر البنات والله كيجي زوين والله. انا شربت اليوم واحد الكاسه البنات عصرته مع العسل الحر، عرفتوها البنات واعر جا زوين، عرفتو جا هذا. ولكن البنات ملي شربته حسيت بالحريق فمصارني، عرفتو بحال اللي كيحرقني بحال اللي مصارني راهم مجروحين ولا شي حاجة هكا بالبرد، حيت انا دابا باقا كنكحب. والله الا عرفتي زوين زعما تبارك الله. غادي ندير قهوة هنا غادي ندير غير نسكافيه تشهيته وغادي نديرها وغادي نشربها، لاني شربت في الصباح وقلت دابا غادي نشربها البنات مع الحليب هكا، جات على بالي هكا تشهيته وصافي. واميره تاهي شوف تاهي معلقه وتاهي باغا تشقى وتاهي باغا ايوا اش غنديروا هادو هما الوليدات. انا راني كنحيدها وكتعاود ترجع، نحيدها وتعاود ترجع. الله يخلي لكم وليداتكم. وهنا البنات بغيت نشكر البنات بزاف بزاف بزاف، خوتي المغربيات الجزائريات، شكرا لكم بزاف كبيداتي، شكرا لكم بزاف، الله يرحم لكم الوالدين ويجعلها في ميزان حسناتكم. والله العظيم انا ولفتكم وكنبغي نهضر معكم وكتونسوني، اش غنقول لكم، الله يعطيكم ما تمنيتو في حياتكم، الله يرزقكم من حيث ولا تحتسبون ويعطيكم الصحيحة يا ربي يا ربي يا ربي، ويشافي كل مريض يا ربي يا ربي، ويرزقه كل ما كيتمنى في باله يا ربي. ودعواتكم حبيباتي، دعواتكم معنا ان شاء الله، ربي يستر لنا يا ربي يا ربي، الله يجازيكم كل خير يا ربي. والله العظيم لو وليت كتفرحوني ملي يعني هكا كتقول لي واحد الكلمات زوينين والله العظيم، كتدعوا لي مع بنيتي كتقول لي الله يشافيك والله يحفظ لك بنيتك. شكرا لكم بزاف البنات، الله يرحم لكم الوالدين. والله العظيم ما عرفتش كيفاش نعبر لكم على الشكر ديالكم، والله العظيم مش هادشي قليل في حقكم والله. الله يجازيكم كل خير. واللي قدرت تبارطاجي لي القناة ديالي تبارطاجي لي، الله يجعلها في ميزان حسناتكم اختي يا ربي، ويعطيكم صحيحتكم مع اهلكم مع صحابكم، هكا هكا تكبر العائلة ديالنا. الله يجازيكم كل خير يا ربي يا ربي. واللي كتشوفي انت يا اختي هاد القناة الله يجازيك بخير، والله يرحم لك الوالدين اللي كنتي كتبعيني وهكا كتفرحيني، كتكتبي لي commentaire وكديري لي اعجاب. الله يحفظك اختي ويعطيك صحيحتك. هنا كما شفتوا غادي نجلس انا واموره غادي نجلس هنا انا واميره. شوفوا هاد النانوس ديالها راه كانت ناسيه عند صاحبتي، يلاه جابته، كانت ما كتنعسش بلا بيها البنات. عرفتي ملي شافتو البارح تعنق فيه، ملي مشينا تعنق فيه تعنق فيه، زعما راه موحشاه مسكينه وعرفاتو وعقلت عليه. واحد باش راه حنا باش راني جبتو ليها دابا، ودابا راه لاصقه فيا تي كتاكل زعما الشكلاط. قالت لي عطيني يا ماما القهوة، قلت لها لا القهوة انت مازال صغيرة ما خصكش تشربي القهوة. ايه والله البنات زعما والله قلت نشارك معكم هاد اللحظة ديال القهوة هكا. ايه والله وتا باغا الشكلاط، قالت لي عطيني الشكلاط وعطيني نونو تا هو الشكلاط. نتمنى الفيديو البنات يعجبكم. هكا هاد الجليسه انا وامورتي الحلوة هكا، انا وبنيتي. والله يخلي لكم بنياتكم ويخلي لكم وليداتكم يا ربي. والله العظيم لو وليت كنتوانس معكم وما كرهتش البنات نحط كل نهار، والله العظيم ما كرهتش نحط يعني كل نهار هكا كنتوانس معكم. ملي كنجاوب على التعليق كنحس بواحد الريحة زوينة، ملي كتعلقوا ليا وكتكتبوا ليا هذا كلام زوين، والله البنات الا كنحس بواحد الريحة والله كنفرح. اي والله يفرحكم يا ربي في الدنيا وفي الاخرة يا ربي يا ربي. حاجة بهالحال باغا تلعب معايا. ايوا هنا كبيداتي كما شفتوا كنت صبنت الحويجات البنات جوج دورات ديال الماكينة، ودرت السبرديلات البنات ديال الاميرة. كندير صراحة الصابون لداخل وكندير هنا باش كيخرجوا، واخا السبرديلات ما فيهم حتى شي حاجة البنات، ولكن انا عزيز عليا، انا موسوسة عزيز عليا البنات ديما يكون نقي، كلشي يكون ليها نقي، كلشي سبرديلاتها مصبنين والله الا كلشي كيكون نقي. لبس انا عزيز عليا تكون معكركبه بزاف في la poussette اكثر ما كنديرش على رجليها، عزيز عليا ديما تكون نقية. وهكا سبحان الله العظيم اللي الوسواس فيا مازال دابا راه وليت شوية البنات، راه كيبانوا لي كميديه كلهم محروقين بداك جافي اللي شفتوني جبتو، راه جبتو ديال العبار. شوفوا هنايا كبيداتي، هنا راه جبت داك الحوت، شفتوه داك الحوت اللي وريتكم، شوفوا كي داير تبارك الله. راني غسلت والبنات ضربت عليه بغسله وغادي نديرو في الميكات ونديرو في الفريغو. قلت لكم كبيداتي كما شفتوا يديا محروقين بداك جافيل، الى ما زعما غسلتش كلشي بجافيل كل نهار قلبي ما كيبردش البنات. ديما خاصني كلشي يكون نقي، كلشي واخا نكون نقي داكشي يلا يلا كنمسحو. اي والله والحمد لله. انتم عارفين المغربيات كاملين تبارك الله الا ما كانت ريحه جافيل وداكشي في الدار بحال ما كاين والو. هنا حبيباتي داك البرتقال اللي عطاتني صاحبتي كنحاول نديرو هنايا في هاد البانيو هكا كبير باش نجمعو كامل في جهة واحدة ونخليه. وقلت غادي نبقى نعصر كل نهار، نعصر كاس ديال العصير والحامض والليمون، لانه صراحة الله مزيانه البنات. شو تبارك الله الخير، الله يعطيك صحيحتك حبيبتي شيماء.